اهلا بحضراتكم من جديد. زي ما قلت لحضراتكم، النجاح الكبير اللي شفناه في كاس الرابطه والناشئين الكتير اللي احنا شفناه ما شاء الله مميزين، ده كله اكيد ما جاش بالصدفه، اكيد جه نتيجه عمل كبير جدا داخل قطاع الناشئين بالنادي الاهلي. هنعرف بقى الكواليس كلها من مستر بروكيتش ضيف النهارده اللي هيقول لنا كل اللي بيحصل داخل قطاع الناشئين بالنادي الاهلي. في البدايه بنرحب بيك مستر بروكيتش. السلام عليكم. تكلم عربي كويس دلوقتي؟ شويه شويه كلام عربي. شويه شويه. اثبتها. بنرحب بيك على قناه الاهلي. بيتاتي هنا في تلفزيون الاهلي. يا سي مصطفى عشيمة ديكو زابو زفاني. انا طبعا مقدر الدعوه دي وشكرا جدا على الدعوه دي. مرحب طبعا بالدكتور ابراهيم منصور اللي هيكون معانا النهارده يقوم باعمال الترجمه، وهو دايما مصاحب لمستر بروكيتش في قطاع الناشئين بالنادي الاهلي. اهلا وسهلا يا كابتن. كان لينا لقاءين قبل كده مع حضرتك، لكن اللقاء ده مختلف مختلف علشان شفنا نجاحات كبيره، الناس كلها شافت نجاحات كبيره، ما شفناش لاعب واحد ولا اثنين ولا ثلاثه، ده احنا شفنا ما شاء الله فريق كامل بيطلع من قطاع الناشئين النادي الاهلي بيلعب في الدوري الممتاز. Děkuju, to samozřejmě jsou velmi hřejivá slova a je to příjemné to poslouchat. Nicméně já jsem v tom hodnocení trošku střízlivější a vím, že můžeme být daleko lepší ještě. طبعا كابتن شكرا على الكلام الجميل وبشكرك عليه جدا. وانا بالنسبه لتقييم الموضوع ده بالذات انا عندي وجهه نظر مختلفه في التقييم ده. ايه وجهه النظر المختلفه؟ Jaký máš jiný názor ohledně toho hodnocení? Jak můžeš být střízlivější? Já si myslím, že třeba v současnosti už byli v A týmu hráči, kteří mají 20 let a budoucnost naše a naší práce by měla být, aby byli hráči připraveni už v 18 letech. طبعا هو اللعيبه اللي موجوده في قطاع الناشئين دلوقتي تقريبا عندها 20 سنه، بس هدفنا احنا في قطاع الناشئين وشغلنا في قطاع الناشئين ان اللعيبه تكون جاهزه للفريق الاول او الكره بروفيشنال وهي عندها 18 سنه. Taky bylo skvělé sledovat tu zkušenost, když hrají za první tým v těžkém zápasu proti vlastně prvoligovým týmům. Ale já se na to dívám i z pohledu, že vidím i ty nedostatky, které tam jsou, nejenom ty pozitiva. طبعا اتفرجت على اللعيبه الشباب وهي بتلعب ضد فريق اول في كاس الرابطه، وانا طبعا ببص برضو على الحاجات الكويسه اللي اللعيبه عملتها وكمان الحاجات اللي هي ناقصاهم اللي المفروض نشتغل عليها كمان لسه. عايز ارجع بقى لورا شويه. مستر بروكيتش معانا من السنه اللي فاتت، اول اجتماع مع كابتن محمود الخطيب، ايه الكلام اللي حصل وقتها وايه الاهداف اللي انتوا قدرتوا تتكلموا فيها عن في الاجتماع ده؟ Já si to schůzku moc hezky pamatuju a bylo to především hodně vřelý přijetí, takže jsem se hned cítil jako doma. A pamatuju si, že klíčem bylo, že je velkým záměrem klubu investovat do mládeže a vlastně zaměřit se na to, abychom vychovávali hráče pro z vlastní líhně, pro A tým. أنا فاكر جدا طبعا الاجتماع الأولاني مع كابتن خطيب وكان ترحيب جميل جدا ليا، وكلمنا فيها في حاجات كتير وأهداف القطاع إن احنا نجهز لعيبة كويسة للفريق الأول ولمستقبل النادي الأهلي إن شاء الله. مستر موسيماني كان في زيارة مهمة خلال الفترة اللي فاتت، هل حصل كلام مستر بروكيتش مع مستر موسيماني في اليوم اللي كان زار فيه او اليومين اللي زار فيه بتاع الناشئين بالنادي الاهلي؟ موسيماني استسلم لوفري. Já myslím, že to byla velmi důležitá schůzka. V podstatě jsme se bavili o tom, jakým způsobem v sektoru pracujeme a o tom, jakým způsobem hrají naše mládežnické týmy, a konfrontovali jsme si naše pohledy na fotbal a myslím, že trenér Musimani je absolutně in, ví, jako, jak se hraje moderní fotbal. طبعا انا كانت زياره مهمه جدا للقطاع وكلمنا فيها على اسلوب لعب فرق قطاع الناشئين كلها، وعملنا كمان يعني كلمنا في وجهات النظر الفنيه المختلفه، وكان اجتماع وزياره مهمه جدا وتناقشنا فيها، وطبعا كابتن موسيماني يعني عارف هو بيعمل ايه وان يعني. معانا بعض الصور مستر موسيماني وكابتن خالد بيبو، بعض اللقطات وحضور موسيماني لقطاع الناشئين النادي الاهلي، ودي كانت حاجه مهمه جدا ادت كمان دافع للولاد، تعاون مثمر طبعا، التنسيق والتواصل ما بين قطاع الناشئين والفريق ده شيء مهم. النهارده المدير الفني هو اللي جاي النهارده اجتماع ومحاضره
كمان من مستر موسيماني اللعيبه في حضور الكابتن خالد بيبو والاجهزه الفنيه مستر بروكيتش وكمان ده كان فريق 2006 بعد ما فازوا في المباراه دي. ابرز تعليق لموسيماني يا مستر بروكيتش نيدروتشيشي اني زي ما بيشي كومنتار تشترك لموسيماني تهدي ناتي ناشتيري. No, Musimani v podstatě nabádal hráče, aby poslouchali vždycky trenéry, aby vždycky měli respekt k trenérům a aby na sobě pracovali, protože hrát profesionální fotbal je v podstatě velmi náročná práce. Kapitán Musimani rekez mě al-laiba a lhom jenom lézim jesmáu kalém al-mudrým fannín a l-gizé fannín abtajitům a lézim jahterem u karar al-mudrým fannín a lézim jishtěvá nafsuhum kvajs gedan, ašan lé'b il-kola profesional, mish bíjí bistahil. Arifte imta? ان الفريق الاول هيبدا يستعين بالعدد الكبير ده. No, to bylo v podstatě na poslední chvíli, protože ta situace v A týmu nebyla jednoduchá a myslím si, že jiné týmy mimo Al Ahly by to řešili odložením zápasu. A já musím vyslovit veliký respekt sportovnímu vedení klubu, že takhle zareagovali a že vlastně celý realizační tým do toho šli s velkou odvahou a doplnili tým mladými hráči. طبعا الموضوع ده كان جاي في اخر لحظه يعني عشان الوضع في الفريق الاول كان صعب جدا وكان لعيبه في المنتخبات وكورونا وكان يعني هو يعني وانا بقدر الموضوع ده واحترام كبير لاداره النادي والقياده الفنيه للنادي الاهلي على الشجاعه دي عشان ناس كتير في مصر او انديه كتير في مصر كانت ممكن تتعامل بشكل مختلف مع الوضع ده ان هم كانوا ياجلوا ماتشات او ياجلوا البطوله دي بطوله كاس الرابطه فاحترام كبير للاداره الفنيه للنادي الاهلي. انا jedna věc je vzít hráče do tréninku, což myslím, že už dlouhodobě funguje, ale jiná věc je mít tu odvahu a postavit je do zápasu vlastně proti takhle plným soupeřům. في حاجتين مختلفتين يعني ان اللعيبه تروح الفريق الاول تتمرن دي حاجه وده الموضوع ده بيحصل من فتره كبيره والحاجه الثانيه المختلفه ان المدير الفني يكون عنده الجراه اللي ياخد عدد الكبير ده من اللعيبه ويلعبهم قصاد فرق كلها فريق اول يعني. كنت قلقان؟ انت قاعد شايف العدد الكبير ده ولا عندك ثقه في اللعيبه دي؟ انك انت عارفها كويس قطاع الناشئين وبداتوا تشتغلوا من فتره. No, myslím, že to může potvrdit i Khalid Bibo. Já jsem nervózní nebyl, protože kdybych byl nervózní, tak bych nevěřil v naší práci. A já věřím v to, že to, co děláme, děláme nejlépe, jak umíme, ale taky věřím v to, že to můžeme dělat ještě daleko líp. طبعا ما كنتش متوتر خالص وقدر ياكد كلامي كابتن خالد بيبو عشان لو كنت انا متوتر معنى كده ان انا مش واثق في شغلي لكن احنا واثقين في شغلنا واحنا يعني واثقين وعندنا ثقه ان احنا عندنا لسه حاجات ثانيه كتير ممكن نعملها في قطاع الناشئين ونجاحات اكتر. مين اكتر اللعيبه بقى وانت قاعد بتتفرج على مباراه الجونه مباراه الاسماعيلي مباراه المارين اكتر لعيب او اكتر لعيبه عجبتك من اللعيبه اللي لعبت نيفيت كتير هراستي نيفيت ليبل نبو كتير هراستي ليبل نيفيت الله يا upřímně já jsem viděl všechny zápasy třikrát. Třikrát jsem si je přehrál, protože mě nestačí ten zápas vidět jednou a snažil jsem se na ty hráče dívat, nejenom to, co se jim podařilo, ale i to, co musíme zlepšovat dál. انا اتفرجت على الماتشات دي اكتر من مره اتفرجت على كل ماتش فيهم ثلاث مرات تقريبا بعد المباراه بوزا باست شيكرات ثلاث مرات عشان ما بيكفينيش ان انا اتفرج على الماتش مره واحده عشان اعرف اقيم فانا اتفرجت على كل ماتش فيهم ثلاث مرات وطبعا انا ببص على الحاجات الايجابيه اللي عندهم وكمان على الحاجات السلبيه اللي محتاجه تتطور ايا بيه určitě řekl že to že ten zápas nějakým způsobem zvládli ještě neznamená, že jsou finálně připravení. To znamená, je to pro ně fantastická zkušenost. A bylo to velmi dobrý tah od klubu, že jsme to takhle udělali, ale ještě potřebují nabrat další zkušenosti, protože kdyby byli vystaveni těžším zápasům, tak by to samozřejmě nemuselo být pro ně takhle jednoduché. للكره بروفيشنال فهم طبعا محتاجين لكن البطوله دي اكتسبوا منها خبرات كبيره جدا ودي ينبع من شجاعه الاداره الفنيه للنادي الاهلي ان هم دخلوا بيهم البطوله لكن اللعيبه طبعا محتاجه خبرات كتيره ثانيه عشان لو اتحطوا في مواقف او ماتشات اصعب من كده يقدروا يقدموا فهم لسه محتاجين خبرات اكتر. Tak pro nás to byla taková kontrola té naší práce, co jsme doteď udělali. A vlastně můžeme si říct, dobře, jsme v pořádku, jdeme dobře,
a teď je to pro nás motivace a můžeme ještě líp, takže je to pro nás výzva. Lekin al-matchat di kat feedback kwayis lina ala o taqyim kwayis lina ala al-shughl li ahna bna'malo fi al-qita'. فلما شفنا بطوله كاس الرابطه فقلنا تمام احنا يعني مجهزين لهم برده كويس ودي كان دافع كبير كمان لينا ان احنا نشتغل معاهم اكتر وندي معاهم اكتر ونطورهم اكتر. اكتر ابرز الحاجات اللي كتبها مستر بروكيتش في الاجنده بتاعته سواء ايجابيه او سلبيه وهو بيتفرج علشان يبدا يشتغل الفتره الجايه للولاد عليها. ني دروتشي كومنتار من دي دروتشي كوبي فيتسي سي نابسال بس با اجنديان بس با بياجي يكسس ديفال نتيزا باسي ابي بوتوم نانيخ براتسوال ستيم هراتشاما. Takže je potřeba, abychom se ještě daleko víc pověnovali defenzivní činnosti, protože některé věci směrem dopředu máme velmi dobrý, ale samozřejmě vrcholový fotbal znamená vyvážený výkon. To znamená určitě zaměření na defenzivní činnost některých hráčů, který jsem viděl v tom zápase, a určitě ještě bych řekl na některé spolupráce, na některé věci v součinnosti. Abraz al-hagat ana sajjaltaha andi wa malhuzat wa taqyim al-butulat al-kas al-rabta. Nahna lazim narakkaz aktar ma ba'd al-la'iba ala min nahya al-dafa'iyya. Ahna an-nahya al-hujumiyya andina tamam kwaysa, lakin 'ind ba'd al-la'iba lazim narakkaz ma'aha fi an-nahya al-dafa'iyya 'ashan al-kura al-hadisa kullaha fiha dafa' wa fiha hujum. وبرضو اسلوب التعاون بين اللعيبه ومن بعضها في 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 الملعب يعني في الماتش. صبيح على شكل جسم سي بوزناتشيل كو دان هيكو دوبري tak jsem si poznačil fyzickou stránku výkonu, to znamená zdalo se mi, že fyzicky jsme dobře. A druhá věc mentálně, přišlo mi, že kluci ten tlak unesli a chovali se v tom dobře. الحاجات اللي انا كتبتها عندي في يعني في الاجنده بتاعتي وقلت خلاص عليها ان هم جاهزين فيها يعني جهزناهم اللعيبه كويس خلاص هم ضن فيها الناحيه البدنيه. ايوه الناحيه البدنيه ومجهزين جدا بدنيا والناحيه الذهنيه يعني هو اللعيبه بتلعب مع فريق الاول وتحت الضغط ده وهم قدروا يتغلبوا على الضغط ده ذهنيا فدي الحاجات اللي انا كتبت عليها ضن يعني هم تمام فيها. انا فاكر اول لقاء لينا مع بعض قلت له اول نقطه وانت بتتابع بقى الكره المصريه واكيد انت يعني قريت عنها هتشتغل عليها كان قال لي اللياقه البدنيه علشان كده شفنا في كاس الرابطه في المباريات ما شاء الله الولاد واقفه بدنيا على رجليها كويس. Souhlasím a musím říct za to chci poděkovat Khalidovi Bíbo, který mi dal velký prostor, aby jsme to realizovali. Chci poděkovat hlavně trenérům, protože tohle je především ten výsledek těch kluků, je práce všech, každého z trenérů, asistentů. To opravdu je týmová práce a nejde to dělat, jakoby, že by to byla zásluha jednoho člověka v žádném případě. A určitě chci pochválit kondiční trenéry. Taba, muttafiq ma'a ka kapten a chci zaškur bil fil mawdu' da kapten Khalid Bibu, li ho dani masaha kbira na ashtaghal fil nahya badaniya ma'a al-la'iba. واشكر كل مدرب في قطاع الناشئين عشان النتيجه اللي احنا شفناها دي مش نتيجه عمل فردي او واحد بس لكن كل واحد شارك في الانتاج ده وشارك في النتيجه دي كل مدير فني كل اسيستنت كل حد اشتغل مع اللعيبه وعايز اشكر كمان مدربين الـ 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 الاحمال الموجودين عندنا في القطاع على الشغل هم عملوه مع اللعيبه. كنت مصر ان الدكتور ابراهيم يكون موجود معانا النهارده على الهواء في الحلقه علشان بيقوم بمجهود كبير يعني المترجم بيترجم لفرقه هو ما شاء الله بيترجم لعدد كبير من الفرق علشان كده كنت حريص انه يكون موجود معانا النهارده على الهواء ويكون في تواصل مباشر على الهواء. يا hlavně chci pochválit Ibrahima za to, že rozumí fotbalu a to co překládá v podstatě on překládá ty myšlenky. To znamená nepřekládá slova, ale překládá myšlenky a myslím si, že je pro mě velmi důležitý člen týmu. انا عايز اشكر طبعا ابراهيم اللي هو احنا على الشغل اللي هو بيعمله عشان ابراهيم بيترجمش يعني ابراهيم فاهم كوره وبيترجمش يعني حرفي وبيترجمش يعني كلمات كلمه بكلمه لكن بيترجم افكار وابراهيم عنصر مهم جدا في الجهاز الفني يعني حبيبي عايز اروح لفاصل وبعد الفاصل بقى هساله عن سفريه تشيك سافر مع امير توفيق ايه اللي تم فيها وشايف تجربه الثلاثي المحترف من قطاع الناشئين للتشيك شايفها ازاي هنتكلم في ده كله ولكن بعد الفاصل.